السلام عليكم، مرحبا بكم في لا فيديو الثاني ديال هاد لا فورماسيون ايف ان جي زيرو تو هيرو. ان شاء الله غادي نحاولوا نخدموا اليوم ان شاء الله نشوفوا علاش ايف بارابور جينيس 3. غنشوفوا ايف شنو يقدر يعطينا كوم فيتشر، يعني شنو هما لي فيتشر اللي فيه، ومن بعد الفيديو الجاي ان شاء الله غتكون فيه الانستالاسيون ولا السيت اب ديال ايف افيك اون ايماج اوفر. داكور، دونك اول حاجه غنديرو هي غنجيو لهاد لا توبولوجي اللي صاوبتها هاد قبيله، شي ماكيت سامبل. داكور، هذه هي الماكيت سامبل في ايف. باش نفكركم ان ايف كندخلو ليه بنافيغاتور ويب، يعني فوالا. يعني دابا انا عندي واحد بتي داتا سنتر هنايا، عندي ان سويتش. داكور، عندي ان سيرفر. هاد لو سيرفر فيه ان هايبرفيزور بيان سور، ها هو. وهاد الهايبرفيزور حاط فوق واحد الفي ام. هاد الفي ام هي اف. فوالا، دونك عندي هاد لو سيرفر il est déjà connecté مع السويتش، وهاد اف بيان سور il est déjà connecté مع لو سيرفر، وانا كونيكتي هنايا بالبيسي بورطابل ديالي. دونك فاش غنبغي نخدم في هاد اف كنطابي لادريس اي بي ديالو في النافيغاتور، اوتوماتيكمون كنتكونيكط عليه. هاد اف باش مزيان هو انه فيه هاد لوبسيون هادي، فيه هاد تيخدم في ايماج، يعني سيستم ديكسبلوطاسيون انديبوندون على لو سيستم ديالك. تقدر تشد هاد ليماج هادي تانستاليها في ورك ستيشن، في ماشين فيرتوال، ونخدموا بها. داكشي اللي غنديرو حنا ان شاء الله. مي في لوكا ديالي انا حاطه في لو سي اكس. داكور، غنوريها لكم. دونك فوالا ايف، فوالا هاو انا حاط لا ماشين هنايا كيف ما تشوفوها شحال الاي بي ديالها. هاي لا ماشين، سي اون ماشين اوبونتو 16.04 جو بونس. فوالا هاي 16.04 LTS long time support. دونك فوالا هذه هي لا ماشين، سي ان سيستم ديكسبلوطاسيون يعني انديبوندون على السيستم ديالك، محطوطين فيه لي زيماج ديالك اي تو، انت كتخدم فيه ا ديستانس. الحاجه الزوينه هي في هاد ايف هي ان تقدر تدخل مثلا لجوجل، تقلب على مثلا نقدروا نقولوا ازور في بي اس. ندخل شي كلاود مثلا بحال ازور، حنا خدينا غير اكزومبل بازور. تدخل شي كلاود بحال ازور بار اكزومبل، تشوف واحد لا ماشين فيرتويال بشحال غتقام عليك. داكور، هما عندهم هنا دي زوفر مزيانين. تشوف لا ماشين فيرتويال بشحال غتقام عليك، يعني ماشين فيها 16 جيجا دو رام افيك فوالا فيرتوال ماشين. فيو، تشوف هنا فين بغيتي تحطها. هادي شحال فيها د ستوكاج، شحال د رام. تشوفوا مثلا شي وحده فيها سا مارش با مع هادي. شوفوا مثلا هادي سي ماشين فيها 14 جيجا دو رام افيك 8 كور افيك 600 جيجا ستوكاج. كتقام 0. شي لعيبه دولار باغ اور، يعني تقريبا بشي 6 دراهم للساعه، 5 دراهم للساعه، شحال بحال هكا. غتجي لهنا غتسيليكسيوني لينكس، هنا غتسيليكسيوني اوبونتو، من بعد تخليها ستاندار. وهاد اوبونتو فاش تانستالا من بعد تشوف شنو غتخلص. هنا غتقام عليك 3500 درهم باغ موا. دونك اللي تقدر دير هو ان هاد لا ماشين تشارك فيها انت وصحابك، باغ اكزومبل تكريوها الشهر كامل مثلا. داكوغ، تشارك فيها انت وصحابك جو سي با 5 بيرسون شحال غتجي 350 فوا 8.5 2975 ديفيدي سور 5 غتجي 500 درهم للشهر. الا كنتي انت شايف راسك انك قادر توفر 500 درهم في الشهر، تقدر تشارك انت وخمسه صحابك. داكوغ، ويخليو تشوفوا هاد لا ماشين هادي، تاخذوها وتخدموا بها. تانستاليو فيها الايف ا ديستانس، تانستاليكم ا ديستانس، تعطيكم من ادريس اي بي بوبليك، ودخلوا بها وخدموا. كلكم تخدموا او ميم طون، تكريو 5 يوتيليزاتور ليكم صافي، تدخلوا تخدموا ا ديستانس، كلشي يخدم لي لاب ديالو. داكوغ، دونك هادي باش مزيان ايف انه يقدر يتحط في ماشين
يعني ا ديستانس في شي كلاود تدخل ا ديستانس وتخدم. سينو تقدر دير واحد القضيه اخرى، تاخذ مثلا ديال 3500 مثلا. هادي سي اون ستاسيون طرافاي، ها هي فيها ان بروسيسور Xeon كتوصل حتى دو تيرا اتش دي دي 220 اس اس دي بيان سور. ديرو فيها واحد 16 جيجا دو رام، شريها هادي كتباع رخيصه، ما فايتاش، ما تلقاش فيها 6000 5000 درهم. شريها حطها عندك في الدار، انستالي فيها الايف في ايبونتو، كونيكتي على الريزو ودخل خدم فيها على ديستانس. توجد لي لاب ديالك. الا عندك ان بي سي بورطابل اللي ماشي بويسون، غتحتاج غير نافيغاتور ويب بحال هذا، وتحتاج بوتي صافي، وانستالي الايف ديالك بحال هاد لا ماشين، حطها في الدار، شعلها، خليها خدامه، وانت راك جالس في اوتر شومبر خدام داخل ا ديستانس لا ماشين ديالك وخدام كيف ما داير انا دابا. شوفوا فوالا، هي لا ماشين كاينه غير حدايا، داخل ليها خدام لي لاب ديالي ا ديستانس. بيسي ديالي عادي ما فيه لا صداع لا والو. دونك فوالا، هذا هو لافونتاج ديال الايف صراحه. مي بون انا نوريكم هنا لا كاباسيتي اللي يقدر ولا لي فيتشر اللي كاينين في الايف، انه تقدر يسيبورتي لك تقريبا كاع لي فايروول تقريبا اللي كاينين، ما نقولش كاملين من الاكثريه ديالهم. كيف ما تشوفوا هذا فورتينيت، بالو التو تا هو يجي سيبورتي البيج اي بي اف 5 ال تي ام والفيرتشوال اس ار اكس، هذا فايروول ديال جونيبر. وسي عندنا هنا الازا فايروول هما اللي خدمت بهم انايا. عندنا هنا دو سويتش اوطون كو دي سويتش داغريغاسيون، 3 سويتش اوطون كو سويتش داكسي. وعندنا هنا ان سيرفور داتا سنتر، ديبارتمون 1 ديبارتمون 2 دي فيلان، ان كور روتور، يعني شي حاجه سامبل. اون سول كليك، اون سول كليك على ليكيبمون كيعطيك لاكسي اي سي سا لاكسي تيلنيت ليه. فوالا احنا دابا في الكور انيبل يعني بينغ www.google.com، او عنده اكسي انترنت. داكور فوالا شو فيرجن، هاي لا فيرسيون عندنا سي اون فيرسيون ريسونت 15.5. يعني كتلقى هنا لي فيتشر كاملين ديال الفي بي ان، لي فيتشر ديال البي جي بي، لي فيتشر لي بروتوكول دو روتاج كلهم تلقاهم. فوالا البي جي بي، اليو جي ار بي، الاي اس اي اس، او اس بي اف، او اس بي اف في 3 فيب، tu vois كتلقى تقريبا كلشي سيبورتي. وهادو هما لي لافيتشر بريباريو الناس ديال سي ام بي سيكوريتي، ديال سي ام بي فويس، ديال سي ام بي كولابوريشن بلوتو مابقا سميتها فويس، سي ام بي روتينغ اند سويتشينغ، يعني سي او كاع لي سي او تيبريباريو في ايف. يعني هاد ايف صراحه تينفع بزاف. والحاجه الزوينه اللي فيه اللي كتعجبني صراحه انا فيه بزاف واللي كتخليني ديما نخدم به وغنبقى ديما نخدم به ان شاء الله، هو انه ما فيهش لي زيرور. ما فيهش لي زيرور، هذه الحاجه اللي زعما الصراحه كتخليني ما عندي ما يتقال. ان جانس 3 فاش كتحلو اوتوماتيكمون كتكونيكتا شي ايكيبمون مع ايكيبمون كطلع لك ايرور هنا بالحمر سو فورم دان كود، ما كتفهمش شنو بغات تقول لك ديك ليرور. tu vois تقدر تسد البروجي ديالك تعاود تحلو في وسط ليكول ولا في البي اف او ديالك، تحل البروجي ديالك باش تسيميلي شي حاجه، تلقى ليه زانترفاس ما مكونيكتينش. هادي طلعت لواحد السيد حط الماكيت ديالو، مشى ليكول باش يبريزونطي البروجي، حل الطوبولوجي لقى لي ما كاينينش، تحيدو. يعني هاد لي زيرو هادو راه مشكل، هاد لي زيرو ما خاصهمش يوقعوا. تقدر يسيميلي لك ايضا لي سيرفر بيان سور، تقدر تطلع هنا اكتيف دايركتوري، تقدر تطلع دي ان اس، تطلع 2 جي اس. يعني هذا ستان سيرفر يعني سيرفر يعني ويندوز ريال، ماشي شي كوبي، مي ويندوز ريال، ويندوز كاع لي سيرفيس ويندوز اللي تبغي تطلعهم تقدر تطلعهم. فوالا 4 جيجا دو رام 64. دونك فوالا هذا سي ويندوز سيرفر. تقدر تطلع فيه حتى لينكس سيرفر، سانت او اس، اوبونتو، فيدورا، اي لينكس طاح لك في البال. هذا ويندوز كليون تا هو ويندوز 10. تقدر تطلع ويندوز 7، تقدر تطلع ويندوز اكس بي، تقدر تطلع ويندوز اللي بغيتي. شوفوا دونك تقدر تخدم اللاب ديالك يعني ريالمون بحال دابا الناس اللي تيخدموا لا بارتي دو سيكوريتي الفي بي ان بلوتو، كيطلعوا هاد لي زيماج تيانستاليو هنايا الكليون سيسكو اني كونيكت، وكيحطوا ان فايرول وتيسيميليو هذاك الشيء كوم يلفو، يعني في البرودكسيون كيخدم لهم داكشي كوم يلفو. داكور دونك فوالا هادي هما بارمي لي فيتشر ديال الايف. هنا نقدروا نهضروا على لي نود لي سيبورتي. تقدر يسيبورتي لك الا 10 فيرتشوال ثاندر. هاد لي زيماج اللي طالعين يعني بالرمادي هنا ما حاطهمش انا، ما انستاليهمش فيه، ما اجوتيهمش ليه، داكشي علاش ما تلقاهمش. مي هما تيقول لك انني تقدر نسيبورتي هاد لي تكنولوجي ولا هاد لي برودوي. داكور هادو اللي طالعين بالبلو ديجا حطهم انايا. داكور اون فوا تجمع لي زيماج جمعهم في واحد الدوسي اون فوا بور توت، ومن بعد فين ما حطيتي ايف حط دوك لي زيماج ديالك باش تخدم على حسب واش نتايا من الناس ديال السيكوريتي غتحتاج الازا ولي فايرول ايتو، ولا من الناس ديال الوايرلس غتحتاج دي برودوي سبيسيال، ولا من الناس ديال الداتا سنتر. المهم على حسب نتايا شنو كتخدم، على حسب دي زيماج اللي تلقى هنايا عامرين.
d'accord. Donc هذا supporte le Virtual Thunder, Aruba CleanPass, Alcatel, Alesta, Barracuda, Brocade, Checkpoint Security Gateway, l'ACS, c'est un serveur Triple H Cisco اللي من بعد ولا سميتو الايس هو اللي سيبورتي هو الايس هو اللي سيبورتي Identity Service Engine je pense, le Call Manager هو اللي supporté, l'IPS, le Context Directory Agent هو supporté, les switches, les routeurs Cisco iOS ou iOS كاينين, les switches Nexus ديال Data Center حتى هما اللي supporté واخا تياخدو لي ressources بزاف, le Firepower 6, le Virtual iOS, le L2, le Wireless Local Controller, يعني كاينين بزاف د الحوايج كتسيبورطا, Citrix NetScala حتى هو كاين, اكستريم اكس او اس البيج اي بي ها هو اللي ديجا وريتكم هنايا فوالا ليماج ديالو الفوتيغيت الاش بي في اس ار هذا سنا روتور ديال اش بي مثلا الا بغيتي كاينين الدراري اللي تيدخلوا للخدمه تلقاو فيهم الاش بي تيبغي يدير فورماسيون على لي روتور د اش بي يعرف كيفاش كيخدموا تلقى لي كوموند كيلقى كلشي كيفاش كيتابليكا ما تلقاش ليماج ولا تلقاها ما كتخدمش لي في جينيس 3 فوالا لا سوليسيون هذا سنا اش بي روتور تيستيتو خدم بخير خدام بيه الي سون بروبليم دابا نديرو عليه كلكو لاب هنا عندنا جينوس سبيس جونيبر اوليف هذا سنا روتور الام اكس في سي بي الاس ار اكس تاع فايرول الاس ار اكس نيكست جينيريشن تا هو تاع فايرول هنا عندنا لينكس كنختاروا لينكس كنلقاو بزاف ديال لي زيماج على حسب حنا شنو دخلنا ميكروتيك عندنا الاوستيانو البالو التو فايرول بي اف سنس ليفل بيت تا هو سيبورتي الفيجوال او اس هذا سنا روتور فيرتوال اوبن سورس تقدروا تيليشارجيو وتحطوه حتى هو خدام اليز ويندوز سيرفر ويندوز كليون هذا الفي بي سي فيجوال بي سي بحال في جينيس 3 كتستيو بغير البينغ تراس روت اي تو داكور دونك فوالا هادو لي زيماج سيبورتي نقدروا نرجعوا للسيت اوفيسيال نشوفوا لي فيتشر دونك فوالا لي فيتشر هو فيه كافي ام اكسلريتور توبولوجي ديزاين كليك اند بلاي المهم انا فيه بزاف انه فيه مود اش تي ام ال 5 حتى هو دابا نشرح لكم هاد مود اش تي ام ال 5 لاش صالح المهم هادشي كله غنهضروا عليه حنايا بارتي بار بارتي داكوغ حاجه اخرى هو انك يمكن لك تكابتشر الترافيك تقدر تجي مثلا 01 فوالا فوالا هما لي باك اللي غاديين جايين سي با الاب شنو محيح لي باك ديال الاب لي باك ديال الاس تي بي تقدر ميم هنا تشوف شنو واقع او نيفو ديال الاس تي بي فوالا بي بي ديو روت ايدنتيفاير بيريوريتي ديالو ماك ادريس ديال الروت الكوست المهم هنايا كاين فريمون بزاف ديال لي زانفورماسيون على الاس تي بي بيان سور الناس اللي قرات الاس تي بي راه عارفه هادشي مي فوالا كنبين لكم ان الواي شارك اللي سيبورتي من النافيغاتور كذلك الا بتدخل شي ويندوز كتدخل ليها ا ديستانس بالفي ان سي بوتي تا هو اللي سيبورتي بيان سور هاد لي سوتيليتارو هاد الحوايج اللي خلاو يخدموا هادشي هما هادوك الكلينت سايد اللي قلت لكم انستاليو داكوغ سمحوا لي فوالا هو هذا ويندوز كلينت سايد هو هذا اللي قلت لكم انستاليو هو اللي تيخلي هادشي يخدم بحال هكا تشوفوا الا ما انستاليش غتلقاو مشكل في الار دي بي غتلقاو مشكل في الفي ان سي اللي با كومباتيبل تكليكي على الروتور ما يطلعش لك بوتي تشوفوا دونك هذاك الشيء علاش قلنا حنا انستاليو هذا حيت غيحل لنا بزاف المشاكل داكشي اللي وقع داكوغ دونك دابا غندوزو دابا هضرنا على لي فيتشرز شفنا ان شنو لا ديفيرونس بينه وبين جينيس 3 انا عطيتكم لا ديفيرونس اللي كتبان ليا بيرسونيلمون نتوما شوفوا لا ديفيرونس اللي تجيكم على حسب نتوما فاش تخدموا بيه كيفاش غيجيكم فوالا شفنا انه يقدر يسيمولي لينا بليزيور برودوي كيف ما قلنا نقدروا مثلا سيليكسيونيو باغ اكزومبل هاد الاش بي شحال من سي بي يو شحال ديال الايثرنت اوكي فوالا دوبل كليك ولا كليك دغوا ستار فوالا هو ديمار لنا الروتور ديالنا عادي سون بروبليم نقدروا نكونيكتيو مع ان روتور سيسكو نطلعوا فيه الاو اس بي اف نطلعوا فيه كاع داكشي اللي تيطيح لكم على بالكم غيخدم سون بروبليم وهادشي ان شاء الله غادي نخدموا دي لاب اللي فيهم دي زيكيبمون ملتي فوندور المشكل اللي غطيحوا فيه هو ديال لي زيماج انا غنسطر عليها ونعاود نقولها اون فوا اون اوتر فوا
لي زيماج الا ما لقيتوهمش كتبوا لي فيسبوك باش نصيفط لكم اللين من تيليشارجيوهم. علاش ما نقدرش ندير اللين تحت الفيديو؟ علاش؟ حيت الا مشيت حتى درت اللين تحت الفيديو هاد لي زيماج اصلا سي إليغال تعطيهم لشي واحد، حيت هاد لي زيماج كتيليشارجيهم حتى من البورتيل وخاصك تكون بارتنير ديال السوسيتي ولا ديال الكونستركتور باش يعطيك هاد لي زيماج تيستي فيهم. داكوغ؟ وبزاف من هاد لي زيماج تيكونوا مكراكين، يعني الكونستركتور ما باغيش يعطيك هاد لي زيماج. الا مشيت انا حطيت اللين ديال التيليشارجمون تحت الفيديو يقدر الكونستركتور شي نهار يكون تيضرب في يوتيوب سيسكو مثلا تلقاني حاط لي زيماج كاع لي سيرتيف ديال سيسكو ديالي غادي يتلغاو. هادي طرات من الواحد من الجوج من 10 ديال الناس نعرفهم ان لي سيرتيف ديالك كلهم غيتلغاو بسميتك بكنيتك. هاد السيد تيستضرب لينا دي زيماج للانترنت غادي يلغيو لي سيرتيف ديالو كاملين. دونك انا باش نيفيتي المشاكل وتا نتوما تبقاو مرتاحين اللي خصاتو شي ايماج وكانت عندي ما غنخبيهاش عليه غنعطيه عليه، ولكن ا كونديسيون يكتب ليا في فيسبوك باش كومسا نعطيه لي زيماج بينو ما شافنا حد. داكوغ؟ باغ كونطخ الا مشيت حطيت اللين في يوتيوب ديريكتومون ما عرفناش داك اللين شكون اللي شافو. سي بون. اللي خصو لي زيماج يقدر يدخل عند الفيسبوك يكتب لي فوالا راه شفت لا فورماسيون تال وبغيت نعرفك لي زيماج تال ديال سيسكو ولا ديال جونيبر ولا على حسب لي زيماج اللي بغا. الا كانوا ديسپونيبل عندي راه غنصيفط ليه اللين ديال التيليشارجمون، الا ما كانوش عندي نقدر نعطيه فين يقلب باش يلقاهم. داكوغ؟ مي فريمون هاد لي زيماج فيهم تماله باش تجمعهم. الحاجه زوينه هما انك الا جمعتيهم كتحطهم عندك اون فوا بوغ تو صافي ما تبقاش تقلب عليهم مازال. داكوغ؟ دونك هذا سي ان روتور ما عرفتش هاد لا كوموند واش خدامه خداماش. config enable je pense pas انا فيه نفس لي كوموند ديال سيسكو مي بون. ping mpls moniteur reboot refresh name reset restore save. المهم هذا سي ان روتور سيسكو نقدروا نهضروا على هادشي ابري ان شاء الله. هذا سي ان روتور اش بي نقدروا نهضروا على ابري على هادشي نشوفوا كيفاش نكونيكتيو دو روتور ديال ديفيرون كونستركتور نشوفوا كيفاش غيهضروا مع بعض ديالهم ايتو في هاد لونفيرونمون ديال ايف. داكوغ؟ وباش ما كان ان شاء الله الفيديو الجاي غنهضروا فيه على السيت اب والانستالاسيون. حاولوا عافاكم تيليشارجيو لي زيماج اللي قلت لكم في الفيديو اللي قبل. اللي ما شاف الفيديو اللي قبل غيلقى اللين ديال البلاي ليست في الديسكريبسيون اوسي اللين ديال الفيسبوك وديال لينكدين. وفوالا دونك نتمنى الفيديو تكون عجباتكم. نشوفكم ان شاء الله على الفيديو الجاي اللي غنهضروا فيه على الانستالاسيون ولا السيت اب ديال ايف اون مود اوفر ايماج افيك اون ايماج اوفر. داكوغ؟ كان معكم حمزه الفجاج. نتمنى هاد لا فيديو تكون عجباتكم. السلام عليكم.